الإصلاح يتم هو صيرورة. C'est pour ça qu'on parle de processus de réforme. Un processus de réforme نعملها في زوج إذا تسمح لي على كل حال. وي لا معليش، أنا كي نحس الفكرة تاعي مانيش نعبرها مليح نقولها بالفرنسية فقط باش ما يكونش غموض. دونك هي صيرورة إصلاحات، والشيء اللي طبق في 2003 ما زال بعض الأشياء ما زال ما تحقق في الميدان، تتحقق في الميدان. نقول لك لما بدأ تغيير المنهجيات والظروف اللي كانت فيها في هذاك نوتامون البرامج، الآن وراكم شايفين من خلال قراءة الكتب المدرسية عدة اختلالات، عدة على كل المستويات. بدأنا إعادة النظر في كتابة البرامج، إعادة النظر في كتابة البرامج، وباش ما ندخلوش في الاستعجال عاوتاني et dans l'urgence. واش قلنا؟ اللجنة الوطنية للمناهج طلبنا منها باش تقوم بسكون ابل لي كاي دي شارج. هاد لي كاي دي شارج غادي nous allons lancer l'appel d'offres في الموا دو مارس باش يكون باش هاد المناقصات حقيقة. والكتاب المدرسي الجديد فيبدأ في 2016 و 2017. سي على rentrée scolaire 2016 2017 وين غادي يكون كتاب جديد في السنة الأولى وفي السنة الثانية الابتدائي والسنة الأولى المتوسط. فيما خص السنة الأولى والسنة الثانية الابتدائي، الشيء اللي قمنا به من خلال كل التقييمات اللي قمنا بها أن في السنة الأولى وفي السنة الثانية غادي نقترحوا الكتاب الموحد، لو ليفر اونيك للمواد الأدبية، وكتاب واحد للمواد العلمية. في السنة الأولى غادي تكون عندهم كتابين وفي السنة الثانية كتابين. كل المواد الدراسية غادي ندخلوهم في إطار هذا الكتاب الوحيد، le livre unique par domaine. Encore une fois, sciences sociales, littérature et tout ce qui concerne les mathématiques et les sciences. بالنسبة لنا هذه هي الطريقة الحقيقية باش كذلك نحققوا المطلب ديال قال لك المحفظة تاع التلميذ ثقيلة بزاف. Ça nous semble la voie la plus rationnelle, la plus scientifique qui va nous permettre en y intégrant وغادي ندمجوا في إطار هذه الكتب النصوص الأدبيين الجزائريين. قمنا بملتقى تقييمي في هذا الميدان، لاحظنا باللي أقل من 2% تاع يعني مؤلفين جزائريين أخذناها بعين اعتبار في هذه الكتب المدرسية. سو ني با نورمال. كيفاش حبيت تجسد البعد الجزائري et peut-être comment consacrer l'algérianité إذا ما نعتمدش على المنتوج المحلي اللي هو كبير جدا. nous allons organiser غادي في هذا الميدان كذلك nous allons organiser لقاء مع منتجين في الأدب بصفة في 3 لغات، العربية الأمازيغية والفرنسية. وكان بعض منهم ديجا قالوا لنا بلي غادي نتخلاو من لي droits d'auteur.
دونك راه كاين نظن مجهود يعني جماعي باش نحسنوا وضعيه المدرسه الجزائريه. وكي تطبق بعض الاجراءات on a ce qu'on appelle les effets pervers de la réforme. معناتها كاين نتائج اللي هي غير منظوره منتظره غير منتظره، وفي الواقع انتينا كنتي باغي تروحي في يعني في جهه معينه وصبحنا في جهه اخرى. دونك ce sont ces effets là qui vont nous poser problème et que nous sommes en train de réviser. قلت باللي كاين في الظروف سيئه لتمدرس الاطفال في الجنوب. كن نقول لك يعني كل الاجراءات اللي اخذناها من ناحيه الماليه كبيره جدا وضخمه. دونك ضخمه. شوف انا ما نجمش نعطيك الان غير باش ما تخرجوها ليش في d'accord, et après vous me demandez des comptes, mais je peux vous dire des mesures extrêmement importantes. ولكن السؤال تاعك واش يبين باللي الان ماهوش فقط باش نحسنوا الامور، ماهوش فقط عمليه اموال، هي عمليه حوكمه. العمليه الحوكمه اللي تصبح الآن تنجم حتى كل الأموال وكل التزامات الدولة ما تتحققش في الميدان بصفة ملموسة. لماذا؟ كما قلنا تكوين، عدم تطبيق عمل احترام القوانين، مسألة سوء التسيير، وكل هذا الجانب. وقلنا باللي احنا باش نزيدوا نحسنوا ورحنا في تيار التطبيق تحسين الإصلاحات. عندنا جانبين اللي رحنا نتمشوا ولا ركيزين. الركيزة الأولى وهي الجانب البيداغوجي، ولكن الجانب الثاني عنده أهمية كبيرة وهي الحوكمة. لا بروبليماتيك دو لا غوفرنانس تبدأ من المؤسسة حتى الوزارة، depuis l'établissement jusqu'au ministère. العدد اللي هذه السنة اللي راهم يقدموا نفسهم لامتحان البكالوريا، il y a plus par rapport à l'année dernière 330 000 candidats زيادة هذه السنة على السنة الماضية. الكوكبتين راهم هاد السنة. ونجم نقول لك باللي هو حق دستوري كلما تلميذ عنده شهادة البكالوريا من حقه أن يكون عنده مكان بيداغوجي داخل الجامعة. سا الجيري اختارت هذه الطريقة أن نفتحوا الأبواب لكل porteur, كل حاملي شهادة البكالوريا. Tout porteur de baccalauréat a sa place, s'il le veut, au niveau de l'université. Donc هذا ما فيه حتى شك. Donc نظن باللي تم فقط سوء تفاهم مع زميلي، ولكن سوء فهم. Donc une incompréhension. Et je suis persuadée qu'il a avancé le chiffre différentiel entre les candidats de cette année et les candidats de l'année dernière. C'est pour ça qu'on a vu 33,3. C'est en fait 330 000 candidats supplémentaires cette année, et il n'y a aucune raison pour que nous pensions. ما كان التقييم اللي قمنا به في إطار الثلاثي الأول، في إطار الامتحان المتواصل للثلاثي الأول، المستوى النجاح ما يطرح أي مشكل على المستوى الوطني. Nous avons fait le suivi des résultats du premier trimestre. نتائج الثلاثي الأول في الامتحانات يعني المتواصلة
ما تطرح اي مشكل. نجم نقول لكم باللي هادو الامتحانات الثلاثيه راهم احسن على السنه الماضيه. Les résultats des examens du premier trimestre sont meilleurs que ceux du premier trimestre de l'année dernière. Donc واحد ما يشك في راسو، ما يشك في الامتحان، ونظن اذا نزيدوا نشجعوا التلاميذ باش يلتزموا في المجهود المستمر، نظن باللي احنا اكثر يكون الربح في النسبه المئويه اكثر، حتى احنا فرحانين بهم. Pour ce qui concerne donc la prime du Sud et le processus d'amélioration et de prise en charge des conditions d'enseignement au niveau du Sud, je peux vous dire qu'il y a déjà plusieurs mesures qui ont été prises, à commencer par le logement au Sud. Il y a eu un programme spécial décidé par Monsieur le Président de la République dans ce domaine-là, et je peux vous dire que l'essentiel ont été réalisés. Et même quand les travaux ne se sont pas finalisés, je peux vous dire, nous avons tenu une réunion avec notre collègue ministre de l'Habitat, qui a avancé la proposition de solution suivante. Pour les enseignants du Sud, si les logements ne sont pas finalisés, il était prêt à proposer d'autres solutions en attendant la réalisation. Donc il y a, je peux vous dire qu'il y a un مجهود يعني جماعي في إطار هذا الميدان، والوزير السكن دونك اقترح باش يعطينا سكنات أخرى اللي ما داخلاش في هذا السكن الريف للأساتذة، وكي يتحققوا quand ça se réalise, on pourra procéder au changement. Donc il y a une volonté, كاين رغبة باش يعني التعليم في الجنوب يتحسن. Je peux vous dire que deuxièmement, les cantines sont assurées à pratiquement 100%. La climatisation كذلك تهمنا بها. و maintenant pour faire le lien avec une autre question, يا هل ترى مازال نزيدوا في les dérogations في بعض المواد؟ بكل أسف نقول بلي هاد السنة غادي كذلك تكون لي ديروغاسيون، ونقولها بكل أسف. ولكن à partir de l'année prochaine غادي ناخذوا الإجراءات اللي غادي نبداوها بجويلية. Pourquoi ces dérogations؟ Pourquoi؟ على خاطر نقول لك باللي بعض المؤسسات، شوف كيفاش حوكمة على المستوى المحلي يكون عنده انعكاس سلبي على المستوى المركزي. مؤسسة تفتح شعبة اللغات، تفتح شعبة اللغات، واللغة الثالثة الإيطالية، وتفتحها وتدخل تلاميذ، ولكن بدون وجود الأستاذ. ومن يظنوا باللي تأثير غادي يتحصلوا عليه، ولكن ما نفتحش شعبة إذا ما عنديش التأثير. Ce qui justifie chez les برر هادو les dérogations, c'est ce genre de pratiques qui, à mon sens, sont irresponsables. Maintenant, في مادة اللغة الفرنسية اللي هي في الجنوب، اللي هي تدرس في التعليم الابتدائي، فلا بد بهذا الجانب. وفتحنا عدد، غادي نفتحوا العدد الكافي، ولكن حتى في هذا الميدان باش تشوفوا باللي ما خش فقط نرفض الاجراء. الوغ بارفوا نعملوا له كونكور، نوظفوا الانسان
ولكن الناس ما تحبش كي تكون عندها منصب الشغل اللي يكون بعيد على السكن اليومي تاعهم. دونك كيسكو فوز افي سيرتيفيكا ميديكو يبقى وسيرتيفيكا ميديكال. جو نقول لك كي يعطيك سيرتيفيكا ميديكال في اسبوع ويتكرر، انت ما عندك الامكانيات القانونيه باش توظف واحد اللي عنده بالعقد بالعقود الكونترا بالعقود. دونك ميم استراتيجيه اللي تستعمل من طرف بعض، مانيش نقول الاغلبيه ولكن بعض الاقليه عندهم استراتيجيه باش ياخذوا المنصب الشغل بدون المقابل العمل. ولهذا راح نفضلوا كذلك في عمليه الان في الكونكور، وهذه مطلوبه كثير من طرف الجنوب، ان نفتحوا على حسب البلديه مقر الاقامه، مقر على حسب البلديه. ça veut dire que كي نطرح on dit on ouvre des postes, on ouvre 4 postes pour telle commune باش واحد يعرف من البدايه ما هي البلديه اللي لابد يمشي فيها باش يقري. باسكو طحينا ولا واخا ميم بارفوا كيسكيل فون ما بين استراتيجيات، باسكو حتى الانسان عنده استراتيجيات سكون ابل استراتيجي دو كونتورنمون دو لا ريغل دو دروا. دونك واش يعملوا؟ ياخذوا المنصب، عندك تكرار تاع لي سيرتيفيكا ميديكو، ومن بعد يدخل 3 سنوات من بعد يقول ندخل في الحركه ويتخلى من تماك. اي اون كومونس اي سا دوفيان سيزيف. دائما نفس المناطق بنفس المشاكل. احنا راح نحاولوا باش حتى في سياسه التوظيف باش ناخذ بعين اعتبار هذه المشاكل المتكرره باش نعاود يعني باش نتخلاو منها. Donc je dis encore une fois, pour cette année, oui, il y aura des dérogations. Alors pour ce qui concerne la prime du Sud, منحة الجنوب، هذه على كل حال مسألة اللي تمس كل موظف في الوظيفة العمومي، ماهوش خاص للقطاع التربية، ولكن نجموا في إطار إعادة النظر في القانون الخاص، نجموا في المستقبل نحاولوا باش نفكروا في التحفيزات. نجموا نفكروا، راني نقول في إطار القانون الآن غير ممكن، ولكن في المستقبل نقدروا، وماشي دائما يكون عنده شغلوا الجانب المالي، ولكن نجم نحسب له كي تقري سنه تنحسب سنه ونص. Donc il peut y avoir plusieurs modalités à partir de laquelle nous pourrons réfléchir pour encourager donc l'enseignement au sud. ولكن انا العدد الجامعات في الجنوب يمكن يعني في مستقبل قريب ان هذه الجامعات يمدوا يعني المواد البشريه اللازمه اللي تحتاجها على كل حال الجنوب. Alors pour ce qui concerne غردايا، وكذلك حلينا عدة مشاكل في غردايا. نقول لك عدة مشاكل بالتسيير الدقيق، ولكن الشيء اللي لابد أن نعرفه أن كي واحد يقوم باحتجاج في بعض المناطق الأساتذة يعملوا إضراب، أوكي، في أحيان أخرى تلاميذ هما اللي ما يغادروش الأقسام، وكذلك رحنا عايشين الآن في ظاهرة جديدة أن الأولياء ما يبعثوش أولادهم.
كي نجمعوهم بثلاثه لابد كل واحد ياخذ المسؤوليه تاعو. واخذ المسؤوليه تلعب دور كبير جدا في اطار راه عندنا قطاع تربيه وطنيه، واذا نبداو نتخلاو من الجانب الوطني للقطاع ندخلوا في مشاكل كبرى. كي نقول مشاكل في محيط المستوى، نجم نقول لك باللي واحد يقرا غير 10 دروس او مواضيع الدروس، وغادي تقوم بامتحانات حول داك الشيء اللي يهم في الوطن، وهي الكفاءة في التحرك. ونتحرك، نعيش في طامن راست ولا في عين صالح وناخذ شهاده في عين صالح، نقدر نخدم بها في العاصمه، نشغل بها في قسنطينه. عندنا اعتراف وطني للشهادات، لابد نحتفظوا على هذا المستوى، بما ان الشيء اللي هو يقول لك بالنسبه لنا هم ان نحتفظوا بهذا الجانب. الولايات اللي تم فيها احتجاجات لابد ياخذوا بعين الاعتبار باللي عندهم في العطل، عندهم السبت، عندهم 3 العشيه، et il faut récupérer. لابد إعادة النظر في لا récupération، لابد الاستدراك الحصص اللي هي مفقودة. ولكن الشيء اللي نقول أن المسؤولية البيداغوجية ترجع إلى الأستاذ. الأستاذ هو اللي يعرف بدقة تنفيذ البرامج، وهذه الحرية اللي مدية للأستاذ داخل القسم ديالو هو اللي ينجم يتقدم يتأخر، يقول نأخذ هنايا وقت انتظار، بما أن المستوى تاع كامل التلاميذ داخل القسم ما راش بالمساواة. Il y a une liberté dans la pratique de l'enseignement، وفي ممارسة التعليم الحرية اللي عنده الأستاذ، وبالنسبة لنا هو الركيزة في النجاح الإصلاحات. وعلى داك الشيء احنا مع الأساتذة نحاولوا باش نشوفوا كل الصعوبات اللي تطرح عليه في الميدان، بما أن هدفنا الجماعي وهو النجاح. ما كانش طفل يدخل داخل المؤسسة باش يخسر، دونك هدفنا جماعي وهو النجاح. والفشل المدرسي هو فقط شقولوا عدم اكتساب الكفاءة اللازمة في وقت معين، ويحتاج سكون ابل لا ريميدياسيون، وناخذوا بعين اعتبار هذه العملية. الشيء اللي نجم نقول ان انا راني برمجت على كل حال من اسبوعين غادي نروح في 8 غاسات، نروح كذلك تقريبا لعين صلاح باش نشوف المستوى اللي وصلوا ليه في اطار تحقيق المحتوى البرامج. نجم نقول لك باللي هدفنا وهو تركيز على المجهود، إعادة النظر في تطبيق renforcer l'effort، تدعيم المجهود لتطبيق البرامج. والشيء اللي قمنا به على المستوى الوطني أن اللي توصلنا عليه الآن ما يطرح أي مشكل
للامتحان. ولكن كما قلتي غادي نشوفوا بصفه دقيقه الشيء اللي راه صاري يعني في الجنوب، ولو رحنا باتصال يومي، ونجم نقول لك باللي كل المسؤولين على المستوى المحلي حاولوا باش يحميوا المدارس واخذوا بعض الاجراءات كوم لي زورير كونتينيو باش ما يضيعوهمش في قرايتهم. دونك مازال عندنا الوقت ونجموا نقوموا بعمليه الدعم المجهود في هذا الميدان، وما لازمش كيش نقول لك نقتنعوا بالشيء اللي كان موجود في السنوات الماضيه. هذا ما يشرفش على كل حال لا الجماعه التربويه ولا الجزائر. اذا ناخذوا بعين الاعتبار باللي واش القدرات الطفل الجزائري او التلميذ الجزائري منخفض على التلاميذ الاخر في بلدان اخرى، هذه غير ممكن. على كل حال نظن باللي كل واحد منا عنده انشغال في حفاظ مصداقيه الامتحان البكالوريا، ونظن باللي رحنا في فيفري ما كان اي مشكل في هذا الميدان. واذا في بعض المناطق يطرح المشكل نعطي الأولوية في دعم المجهودات. كل الولايات الجنوب راهم عندهم برنامج للسكنات الوظيفية. ما جبتش بدقة تاعي شغلوا البطاقة في هذا الميدان، ولكن نجم نقول لك باللي فيما خص العدد ما يطرح أي مشكل. المشكل اللي كنا يعني نرعاو منه وهو تحقيق كومون ديراج لا رياليزاسيون، سي الانجاز لهذه السكنات هو اللي كان يطرح بالنسبه لنا مشكله في اطار هذا الميدان. وقلنا باللي وزير السكن مدلنا بديل في بعض المناطق وين هذه السكنات الوظيفيه ما تجهزت. Nous avons l'alternative. Et elle a été proposée par le ministre de l'Habitat. فيما خص قلتو le logement de fonction. فيما خص le logement de fonction نجم نقول لك باللي العمليه راها تتم بدقه من كل مديريات التربيه، ولكن باش ما يكونش عدم العداله pour qu'il n'y ait pas d'injustice. نجم نقول لك باللي كل ملف غادي ندرس كا باغ كا. عندنا موقف عام. الموقف عام هو كالتالي: لابد وظيف شغل تو لوجمون دو فونكسيون كي واحد يكمل العمل تاعو لابد يتخلى منه باش يجيو واحد اخرين. الا عندك مدير مؤسسه ما غاديش يعمل دي كيلومتر باش يجي في سكن وهو راه مشغول بشخص آخر. هذا الموقف العام. ولكن داخل هذا الموقف العام حنا شفنا باللي كاين بعض السكنات اللي راه فيهم متقاعدين واللي ما كانش عندهم الفرصة باش تسجلوا في بعض السكنات وفي برامج سكنية. نجم نقول لك باللي كل والي اللي تكلمنا معاه قال لنا هو مستعدين هاد القائمه تاع اللي ما عنده حتى شيء، اللي ما فيما خص السكنات، اللي ما استفدش من اي برنامج. نجم نقول لك ما كانش والي اللي تكلمت معاه اللي ما قاليش مستعد ان نمد حل في هذا الميدان. Pour ceux qui n'ont jamais bénéficié de programme. Donc il y a des retraités. Nous les avons vus
qui n'ont pas eu l'opportunité de s'inscrire. Ce que nous refusons, c'est l'injustice. Et راه كاين على كل حال تحقيقات في بعض السكنات. نجم نقول لكم باللي الشيء اللي هم بالنسبة لنا هو تحقيق العدالة. Donc, nous travaillons avec justice et nous traitons au cas par cas un certain nombre donc, de situations. Alors, تكلمتوا فيما خص شقولوا شوف انا نطلب منكم باش ما تعاودوش الا تريدوا باش ما نستعملوش ما نجمش نقول مفهوم هاد العباره راكم جسدتوها في المناخ الاجتماعي. هذه سي اون انوفاسيون، هذه اختراع جزائري فيما خص الامتحانات. هذا غير مقبول، غير مقبول. ونجم نقول لكم باللي هذا المساء ونهار الاثنين كذلك il va y avoir 2 plateaux télé. C'est pas grave, même si je fais de la publicité, معليش. في A3 الحد وفي التنين كيستيون داكتو كانال الجيري حول مسألة البرامج. فريمون نشجعكم باش تتبعوا هاد الحصص بما أن لابد فهم واش هو البرنامج، ما هي معنى quelle est la différence entre la progression et la répartition. لما كل واحد منا يفهم الفرق ما بين هذا المفهومين vous allez comprendre que الشيء اللي قمنا به هذه 7 سنوات غير مقبول، غير مقبول. إذا نقولوا باللي كيف قلت له موديول non ماشي المقياس ce qu'on n'a pas étudié en mathématiques les probabilités non محاور تاع les probabilités السنة الماضية في الرياضيات les probabilités ما ندرسوش الاحتمالات والإحصاء. يا هل ترى المواطن الجزائري ما يحتاجش لي بروبابيليتي؟ هذا الشيء اللي تقدم وقال نجم غير نرفد لي سيزو ونقصص مع التالي يسيفي دو كوبي. هذه يركز الفكره باللي البرنامج عشوائي، صديق نجمو ندرسو هذا ولا حاجه اخرى امبورت بو، ما كانش تسلسل، ما كانش تدرج. ولكن راه عندنا nous avons des responsabilités et nous avons des engagements y compris à l'échelon international. يا هل ترى تقبل باللي يعني واحد اللي عنده شهادة جزائرية يدخل في التعليم العالي يضل يكرر في السنوات بما أن الشيء اللي كان ce qu'on appelle un prérequis ne sont pas étudiés، واللي كان يقري في السنة الثانية ما يكملش البرنامج ديالو ويعشي الأستاذ اللي في الترمينال، ينطلق من أشياء غير محققة من ناحية التعليم. لا géologie كذلك نحاوها. Donc, ce qui me semble extrêmement grave, c'est d'accréditer l'idée que nos programmes sont des programmes qui sont établis
d'une manière aléatoire et non réfléchie. Voilà. Voilà ce que signifie aujourd'hui aller vers la suppression des derniers enseignements. Donc ce soir, vous aurez la différence entre qu'est-ce qu'une progression et qu'est-ce qu'une répartition, et vous verrez مع الأساتذة نجموا في إطار يعني برنامج اللي هو على كل حال عنده عقلانية وكذلك معتمد على تجربة دولية. لي ماتيماتيك ماشي غير حنا اللي حنا نقروها، ولكن أساتذة نقول لك في السنة الأولى التعليم العالي قالوا لي باللي عندهم صعوبات كبيرة جدا في comment dirais-je dans la démonstration de la logique. البرهان المنطق صعوبات قوية، وهذا راجع إذا التلميذ ما قراش في المرحلة ما قبل الدخول، يعني المستوى اللي هو العالي ما يقدر يتحسن يعني المستوى وكفاءته. وإحنا على كل حال عندنا طموح كبيرة جدا، وعندنا ثقة في كفاءة أولادنا، وفي المدة زمان كنا نفوتوا ماشي غير بكالوريا واحد، كنا نفوتوا 2 بكالوريات تقريبا في نفس الوقت، 2 برامج بدون مشكل.